بسم الله الرحمن الرحيم. متابعي قناة قلعة الفيزياء، مرحبا بكم في فيديو جديد اللي غنشتغلوا فيه إن شاء الله على الدرس الأول من دروس مستوى الثالثة إعدادي خيار فرنسية. دونك بالنسبة لمادة الفيزياء، الدرس يدخل ضمن دروس الدورة الأولى. دونك الدرس يتعلق بالأجسام والمواد لي زوبجي اي لي ماتيريو. دونك اللي تيشوف القناة أول مرة ما ينساش يفعل زر الاشتراك باش هكا يوصلو بقية الدروس والتمارين اللي غادي نوضع في هذه القناة بإذن الله. دونك على بركة الله غنبداو الدرس ديالنا. دونك لا بروميير بارتي في هذا لو كور on va voir ce qu'on appelle la distinction entre objets et matériaux. تمييز بين الأجسام والمواد. يعني في نهاية هذه الفقرة هذه خصك تكون قادر، إلا عطيتك واحد ليليمون معين، واحد العنصر معين، خصك تكون قادر تميز واش il s'agit d'un objet ou bien un matériau. Donc on utilise dans la vie quotidienne plusieurs objets qui sont constitués de différents matériaux. كنستعملوا في الحياة اليومية ديالنا مجموعة من الأجسام plusieurs objets qui sont اللي تيتكونوا من مواد مختلفة. Alors parmi ces objets on trouve من بين هاد الأجسام اللي تنستعملوا في الحياة اليومية par exemple un exemple d'objet مثلا une chaise. Une chaise donc c'est un objet جسم معين. مثلا لي فيل دو كونيكسيون مثلا أسلاك الربط، دونك أجسام طبيعة الحال. اون فونيتر باغ اكزومبل نافذة، دونك سي ان اوبجي جسم. مثلا اون بوتاي باغ اكزومبل قنينة، دونك سي ان اوبجي. دونك هادو سو سون دي زيكزامبل دوبجي كون اوتيليز دون لا في كواتيديان. الوغ شنو غنديرو بور شاك اوبجي من هاد الربعة اللي حددنا اون فا ديتيرميني لي ماتيريون كونستيتيون، يعني نحددو المواد اللي تيكونوا كل جسم في هاد الأجسام. هادشي كامل دونك اللي غنملؤو به هاد لو تابلو. دونك كومبليتي لو تابلو سويفون. الوغ قلنا اوبجي اللي ذكرنا بربعة، شاز، فيل كونيكسيون، فونيتر، بوتاي. الوغ بور شاك اوبجي اون فا ديتيرميني لي ماتيريون كونستيتيو، المواد المكونة اللي كتكون هاد الجسم هذا. الوغ غنبداو بلا شاز مثلا، غنبداو بلا شاز. شكون هما لي ماتيريو اللي يقدروا يكونوا في اون شاز باغ اكزومبل اون جينيرال؟ دونك اون شاز مثلا نقدروا نوجدوا فيها لو بوا يعني الخشب، لو فير يقدر يكون فيها حديد، او بيان لو بلاستيك. اذا هادو هما لي ماتيريو اللي يقدروا يكونوا في اون شاز دون مانيير جينيرال. بالنسبه للوبجي الثاني اللي هما لي فيل كونيكسيون، دونك اسلاك الربط. شنو تنوجدوا في سلك الربط مثلا؟ شنو هي المواد اللي فيه؟ تنقدروا نوجدوا متكون من النحاس لو كويفر، و تيكون مغلف بلو بلاستيك. اون جينيرال اي سلك كهربائي اللي تيكون فيه النحاس لداخل ومغلف بلو بلاستيك. بالنسبه للوبجي الثالث اون فونيتر، شنو هما لي ماتيريو اللي نقدروا نوجدوا فيها؟ باغ اكزومبل الالومنيوم، نقدروا نوجدوا لو بوا، لو بلاستيك، نقدروا نوجدوا دوطخ ماتيريو غير هادو، ولكن اون جينيرال تنوجدوا هاد الثلاثه هادو. بالنسبه للديرنيير اوبجي اللي هو اون بوتاي باغ اكزومبل القنينه، تقدر تكون من البلاستيك، تقدر تكون من لو فير، يقدر يكون فيها لو فير اكسيتيرا. فوالا. الوغ كوم كونكلوزيون شنو تنلاحظوا من هذا لو طابلو هذا؟ كونكلوزيون نقدروا نديرو اذا حنايا في هذه الفقره بغينا نميزو لوبجي على الماتيريو، يعني باش كيتميز كل واحد شنو هي العلاقه اللي بيناتهم. الوغ اون جينيرال ان اوبجي او كار، تنقولوا اوبجي ولا كار. دونك الجسم تنعبروا عليه بان اوبجي او بيان كار، comme la fenêtre, la chaise, etc. Donc, il fabriqué pour une fonction précise. يعني مصنوع لواحد الوظيفة محددة، عنده واحد الوظيفة محددة. مثلا نقولوا باغ اكزومبل ان ستيلو، دونك سي ان اوبجي معروفة الوظيفة ديالو، عنده واحد لا فونكسيون بريسيز. دونك لو ستيلو اون لوتيليز بور écrire بور ديسيني اكسيتيرا، معروفة الوظيفة ديالو صافي. دونك هذا بالنسبة لي زوبجي. كوا دوطخ؟ Les objets, en général, les objets, sont constitués par un ou plusieurs matériaux. الأجسام يعني تصنع من مادة وحدة ولا من مجموعة من المواد. Les objets sont constitués par un ou plusieurs matériaux. Quoi d'autre? On appelle matériau, c'est quoi un matériau? Toute matière employée pour fabriquer des objets. دونك الماتيريو هو أي مادة يعني تم توظيفها لصناعة أو تدخل في صناعة بعض الأجسام. دونك لي ماتيريو هما اللي تنستعملوهم باش نصنعوا الأجسام مثلا صافي، هما اللي تيدخلوا في صناعة الأجسام.
الجسم يقدر يكون مصنوع من مادة وحدة ولا من مجموعة من المواد. إذا بصفة عامة دونك الأجسام فهي تصنع من المواد. الأجسام فهي تصنع من المواد. Alors, comme remarque ici, un même objet, نفس الجسم, un même objet peut être fabriqué par un ou plusieurs matériaux. نفس الجسم يقدر يكون مصنوع من مادة وحدة ولا مجموعة من المواد. Donc c'est واضحة, c'est clair. Deuxième remarque, un même matériau, نفس المادة, un même matériau permet de fabriquer différents objets. نفس المادة نقدروا نوجدوها في أجسام مختلفة. مثلا المادة مثلا الماتيريو هو لو فير, الحديد. لو فير نقدروا نوجدوه مثلا في اون بورت, يعني في واحد لوبجي معين اللي هو اون بورت. في اون فونيتر ان اوتر اوبجي نقدروا نوجدوا لو فير. في اون شاز ان اوتر اوبجي. فوالا دونك ان ميم ماتيريو اللي هو لو فير نقدروا نصنعوا به مجموعة من الأجسام, ويقدر في صناعات يدخل في صناعات مجموعة من الأجسام المختلفة. فوالا دونك هذا بخصوص لا بروميير بارتي. ندوزو الآن لا دوزيام بارتي. غادي نديرو واحد ليكزيرسيس دابليكاسيون في الآخر ديال لو كور. دوزيام بارتي on va donc classification de matériaux selon leurs propriétés. Classification de matériaux selon leurs propriétés. دابا غنهتمو جوست بلي ماتيريو, المواد اللي هضرنا عليهم. Donc comme le bois, le verre, le plastique, le cuivre, le fer, هادو ce sont des matériaux. On va les classer selon leurs propriétés. غادي نرتبوهم أو نصنفوهم بناء على الخواص ديالهم باش كيتميزوا. Alors, on peut classer les matériaux en 3 grandes familles. نقدروا نصنفوا المواد لثلاثة المجموعات. صافي؟ Les matériaux, on va les classer en 3 grandes familles. المجموعة الأولى ce sont les métaux. نسميوهم les métaux. بالعربية نقول الفلزات, les métaux. Alors بحال اش هاد les métaux, شكون هما هاد les métaux? Les métaux بحال مثلا le fer. Le fer c'est un métal. Le cuivre est un métal. L'aluminium, le plomb, l'or, le zinc, etc. هادو en général تنسميوهم les métaux, الفلزات أو المعادن بصفة عامة. الحديد, النحاس, الذهب, الفضة. دونك هادو ce sont les métaux, الفلزات. دونك هادي سي هذا البروميير جروب هذا ولا البروميير فامي. المجموعة الثانية في لي ماتيريو تكون هي مجموعة الزجاج, لو فير, مجموعة الزجاج. تخوازيام جروب في لي ماتيريو يكون هو مجموعة ديال البلاستيك, لو بلاستيك. فوالا دونك احنا صنفنا المواد الى 3 مجموعات, لي ميتو, le verre, le plastique. Alors d'abord pour chaque groupe, on va déterminer quelques propriétés physiques. كل مجموعة غنحددوا لها بعض الخواص الفيزيائية ديالهم. هما اللي نديروهم في هذا لو طابلو. دونك عندنا لو جروب لي ميتو, لي بلاستيك, لو فير. غنبداو بلي ميتو, الفلزات. الوغ باش كيتميزوا الفلزات شنو هما لي بروبريتي فيزيك؟ مثلا الا هضرنا على التوصيل الكهربائي, واش كيوصلوا الكهرباء او لا, واش سو سون دي كونديكتور او بيان ايزولون الكتريك. دونك لي ميتaux en général يعني le cuivre, le fer, l'aluminium, etc. Donc ce sont des bons conducteurs d'électricité et de chaleur كيوصلوا الكهرباء بشكل جيد, الكهرباء والحرارة. Donc les métaux ce sont des bons conducteurs d'électricité et de chaleur. اصلا حنايا على من تنعتمدوا في التوصيل الكهربائي؟ دونك تنعتمدوا على النحاس. النحاس دونك راه تا هو تينتمي لي ميتaux, سي ان ميتال. دونك لي ميتaux اون جينيرال تيوصلوا الكهرباء وتيوصلوا الحرارة بشكل جيد. كوا دوطخ اوتر بروبريتي ديال لي ميتaux ريزيستون ميكانيكمون. لي ميتaux تيقاوموا الصدمات. ريزيستون او نقول لهم مقاومة ميكانيكية. كيفاش هاد مقاومة ميكانيكية ريزيستون ميكانيكمون؟ ستادير يعني واخا تيكون واحد لو شوك, كاين تيكون واحد الاصطدام مثلا ديال واحد الميتال, واحد الفلز مثلا الحديد او النحاس, اذا ما تيوقع له والو, كيتهرش بسهوله. يعني واخا مثلا عندك واحد العلبه ديال الحديد مثلا او النحاس وطاحت لك في الارض, واش غادي يوقع لها شي حاجه؟ ما يوقع لها حتى شي حاجه. علاش؟ حيت عندهم هاد المقاومه الميكانيكيه, ريزيستون ميكانيكمون. صافي. اولا تنقولوا بصيغه اخرى تيقاوموا الصدمات. صافي, تيقاوموا الصدمات يعني ما تيتهرسوش بسهوله.
autre propriété c'est imperméable. Les métaux sont imperméables. بالعربية غير منفذة. غير منفذة يعني لا تسمح بنفاذ ماذا؟ الهواء والماء. imperméable يعني ما تخليش الماء يدوز أو الهواء. دونك إلا عندنا كأس من الحديد إذا أنت تقدر توضع فيه الماء، واش الماء غيتسرب من الجوانب ديالو؟ لا، ما غيتسربش. دونك لي ميتو علاش؟ حيت لي ميتو سو سون imperméables. sont imperméables. D'autres propriétés ils sont les métaux sont malléables. malléables بالعربية تنقولوا قابلة للتطريق. malléable قابلة للتطريق. كيفاش هاد قابلة للتطريق؟ malléable c'est-à-dire il a la propriété d'être déformé. يعني عنده القابلية تشوه له الشكل ديالو، تنقدر نغيروا له الشكل ديالو. الا عندنا واحد القطعه د الالومنيوم تقدر تعوجها، الا ضغطتي عليها تقدر تعطيها الشكل اللي بغيتي، كتطوعها بالدارجه تنقولوا تطوعها تعطيها اي شكل بغيتي. هاد الخاصيه كاينه عند لي ميتو، كاينه عند الفلزات. حيت مثلا الا خدينا الزجاج لو فير اسكي لي ماليابل، الا حاولتي تغير قطعه الزجاج اللي بغيتي تغير لها الشكل ديالها غتهرسها، الا فرصيتي عليها غادي تهرسها. فوالا دونك ماليال سادير عنده الى لا بروبريتي داتر ديفورمي. لي ميتو اون جينيرال سون اوباك، معتمه. ما معنى اوباك؟ معتمه سادير ما كتخليش الضوء يمر، لا تسمح بمرور الضوء. الا عندنا اون فونيتر درناها كامله مثلا عوض الزاج درنا فيها لو كويفر، درنا فيها النحاس، ولا درناها من الالومنيوم ولا من الحديد، واش غيدخلنا الضوء ديال برا؟ ما غاديش يدخل. علاش؟ حيت لي ميتو سو سون اوباك. ندوزو لي بلاستيك. دونك لي بلاستيك اون جينيرال، دونك شنو هما لي بروبريتي ديالهم باش كيتميزوا؟ دونك الا هضرنا على الكهرباء والحراره الكتريسيتي الشالور، دونك لي بلاستيك ايزولون الكتريكي تيرميك، عازله. ايزولون عازله، عوازل كهربائيه وحراريه. يعني البلاستيك ما تيوصلش الكهرباء وما تيوصلش حتى الحراره. لي بلاستيك ايزولون الكتريك اي تيرميك، واضحه. لي بلاستيك سون ليجير، يعني خفاف نسبيا. البلاستيك عنده ديك الميزه ديال انه خفيف. امبيرميابل ديجا شرحناها، امبيرميابل غير منفذه، لا تسمح بمرور الماء والهواء. ne réagissent pas généralement avec les solutions chimiques. البلاستيك ما كيتفاعلش مع ديك المحاليل الكيميائيه. هادشي علاش مجموعه د المواد الكيميائيه فين تنخبيوها في قارورات ديال البلاستيك، مثلا لو جافيل باغ اكزومبل، لي زاسيد الاحماض مثلا. دونك هادو فين تنديروهم لومبالاج، يعني في لو بلاستيك. علاش؟ حيت البلاستيك ما كيتفاعلش، نو رياجيس با، ما تيتفاعلش مع هاد المواد الكيميائيه اون جينيرال، يعني كاين استثناءات. نمشيو للتخوازيام جروب اللي هو لو فير، مجموعه الزجاج. الو باش كيتميز لو فير اون جينيرال؟ إلي ايزولون الكتريك، ايزولون عازل كهربائي، تيوصلش الكهرباء. فابل كونديكتيبيليتي تشالور، تيوصل الحراره ولكن بشكل ضعيف. بالعربيه تنقولوا موصل رديء، موصل رديء للحراره. دونك هو عازل كهربائي وموصل رديء للحراره. دونك فابل كونديكتيبيليتي تشالور. إلي امبيرميابل، لو فير إلي امبيرميابل شرحناها. إلي فراجيل، تري امبورطون هادي. دونك الزجاج كيتميز انه إلي فراجيل، يعني ينكسر أو يتكسر بسهوله. دونك قابل للكسر، قابل للكسر. ترانسبارون أو ترانسلوسيد، يعني النسبة الكبيرة ديال الزجاج اللي كاين تيكون شفاف أو نصف شفاف، هذه هي النسبة الكبيرة ديالو. دونك ترانسبارون أو ترانسلوسيد. فوالا دونك فهاد لو طابلو حددنا كيلك بروبريتي فيزيك بالنسبة لهاد لي تخوا جروب، بالنسبة لي ميتو، بالنسبة لي بلاستيك، وبالنسبة لو فير. نمشيو للتخوازيام بارتي فهاد لو كور. دونك ديستانغي سيغتان ماتيريو، كنديرو نفرقو بين بعض الفلزات. distinguer certains matériaux. Alors on considère 4 plaques métalliques de même volume. عندنا 4 صفائح فلزية. شكون هما؟ عندنا une plaque de zinc, une plaque d'aluminium, le fer et le cuivre. هادو اللي عندنا في البروغرام. دونك عندنا 4 لي بلاك ميتاليك عندهم نفس الحجم de même volume. دابا الا حطينا لك هاد 4 لي بلاك وطلبنا منك تفرق بيناتهم، يعني تعرف كل وحده فيهم.
يعني قلنا هذا سي لو كويفر، هذا سي لو فير، هذا سي l'aluminium، هذا سي لو زنك. دونك هادشي اللي غنشوفو في هاد لابارتي. دونك سي ديستانغي سيغتان ماتيريو، غتركزوا ليه على هاد الربعه هادو. الوغ des tests simples permettent de distinguer entre ces matières métalliques. يعني تنديروا واحد لي تيست سامبل تنعتمدوا عليهم باش نميزوا ما بين هاد لي ماتيريو بربعه. الوغ شكون هو البروميير تيست؟ سي لو تيست دو كولور، يعني رائز اللون او خاصيه اللون. شكون اللي غنميزوه غير باللون؟ سي لو كويفر. دونك بسهوله هاد الربعه تقدر تعرف لو كويفر هو الاول. علاش؟ لو كويفر اي كاركتيريزي، كيتميز باغ لا كولور روج بريك، يتميز بلونه الاحمر الاجوري، روج بريك. صافي. دونك في هاد الربعه غتبان لك لو كويفر بسهوله. علاش؟ تعتمد على لا كولور روج بريك. صافي. مزيان، حنا حيدنا لو كويفر، بقاو لنا 3. الوغ باش نعرفو غنديرو هنا تيست اليمون، يعني خاصيه المغناطيسيه. هادوك 3 غنجي الا جبنا مغناطيس وقربناه منهم شنو غنلاحظوا؟ نلاحظوا بان لو فير اي اتيري باغ ليمون، المغناطيس يجذب الحديد. الا قربتيه من الزنك ما يوقع والو، قربتيه من الالومنيوم ما كيوقع والو. مي اون فوا تقربوا من لو فير va être attiré par هاد ليمون هذا. صافي. دونك كنميزو لو كويفر بلا كولور، لو فير باغ ليمون. بقاو لنا جوج، لو زنك الالومنيوم. لا كولور تتكون متقاربه تقريبا، ديك لا كولور تتكون رماديه تقريبا. اذا لا كولور هنا تنميزو بها فقط لو كويفر. الو بقى لنا لو زنك الالومنيوم. الو هنا علاش نعتمدو؟ سي لو تيست لا ماس فوليميك، الكتله الحجميه. هنايا عندهم ميم فوليوم، عندهم نفس الحجم، مي الا درتيهم في الميزان ما توجدش لا ميم ماس، ما توجدش عندهم نفس الكتله. شكون الخفيف فيهم؟ الخفيف سي الالومنيوم. دونك الالومنيوم اي موان دونس كو لو زنك، الالومنيوم اخف من الزنك. وبالتالي هكا تقدر تعرف شكون هي في دوك الجوج، شكون هو الالومنيوم. وبالتالي اللي بقات هي لو زنك. اذا هادو هما لي تيست اللي تنديرو pour distinguer هاد الربعه ديال لي ماتيريو. هاد الباراغراف سي تري امبورطونت، تتحط بزاف لي كونترول. On passe à la 4e paragraphe. Donc c'est distinguer certains matériaux plastiques. غنشوفو كنديرو الميزو بين بعض المواد البلاستيكيه. داكشي اللي شفناه بالنسبه لهاد الفلزات اللي دازو غنشوفو بالنسبه لي ماتيريو بلاستيك. Alors on trouve plusieurs types de plastique. كاين بزاف الانواع البلاستيك. مي لي بلوز يوتيليزابل دون نوتر في سون، اللي تنستعملو بكثره في الحياه اليوميه. شنو هما هاد النوع البلاستيك؟ ربما اول مره غتكتشفوهم. كاين واحد النوع تنسميوه لو بولي ايتيلين، بي او ترمزوا له اختصارا بي او، بولي ايتيلين. بالعربيه تنقولوا متعدد الايتيلين، بولي ايتيلين. بحالاش فين كاين هاد النوع البلاستيك؟ مثلا دونك هو البلاستيك اللي تيدخل مثلا في لا فابريكاسيون ديال لي بيدون مثلا. دونك هذا سي ان بيدون اللي فابريكي اون بولي ايتيلين. مثلا لي تويون دلو بوطابل مثلا ils sont fabriqués par le polyéthylène. دونك هذا البوليتيلين تيدخل في الصناعه ديال مجموعه ديال الاجسام اللي تنستعملوهم في حياتنا اليوميه. النوع الثاني ديال البلاستيك اللي نتعرفوا عليه سي لو بوليستيرين، متعدد الستيرين، بوليستيرين ترمزوا له اختصارا بي اس. في تنوجدوا هذا النوع ديال البلاستيك. هذا النوع ديال البلاستيك هو تنصنعوا به دوك العلب ديال الياغورت اون جينيرال، يعني ديال دانون مثلا او رايبي مثلا. داك النوع ديال البلاستيك ديال دوك العلب ديالهم سي لو بوليستيرين. النوع الثالث اللي نشوفوه هو بوليكلورور دو فينيل، بي في سي، بوليكلورور دو فينيل، بي في سي. الوغ فين تيدخل هذا البي في سي هذا؟ مثلا في لي فيل الكتريك، داك النوع البلاستيك سي لو بي في سي مثلا. ولا مثلا في لي كود اللي تيكونوا في الانابيب المائيه اون جينيرال. دونك حنا غنركزوا كاين بزاف د الانواع البلاستيك، مي في البروغرام عندكم هاد 3 د الانواع خصكم تعرفوهم مزيان وتعرفوا كي نديروا نفرقوا بيناتهم. صافي. دونك بوليتيلين بي او، بوليستيرين بي اس، بوليكلوريد فينيل بي في سي. Alors, en deuxième les tests, comment distinguer entre ces 3 matériaux plastiques? Alors, les tests d'identification de ces 3 matériaux plastiques. هنا كاين بليزيور تيست اللي نقدروا نديروهم باش نتعرفوا على هاد 3 الانواع د البلاستيك.
الوغ هنايا لاحظوا معايا، ركزوا معايا في هذا لو طابلو هذا. الوغ عندنا لاحظوا عندنا لو نو، عندنا بولي ايثيلين بي او. لاحظوا واحد الرمز فوق منه كاين واحد 3 فلاش فيهم الرقم 2. دونك اي نوع د البلاستيك تيكون عنده واحد الرقم تمايا باش كيسهل المعرفه ديالو. شنو كيعنيو دوك لي 3 فلاش؟ دوك لي 3 فلاش سادير هاد لا ماتيير الي ريسيكلابل، يعني نقدروا نعاودوا نصنعوها من جديد. جميع انواع البلاستيك تنوجدوا فيهم هاد لي 3 فلاش واحد الرقم في الوسط اللي كيحدد النوع ديال البلاستيك. الوغ ما عليناش. الوغ شنو هما لي تيست اللي نقدروا نديرو؟ عندنا لاحظوا معايا اليسار فلوت سور لو دوس، يطفو فوق الماء العذب. واش فلوت سور لو دوس؟ تيست الثاني فلوت سور لو سالي ساتوري، يطفو فوق الماء المالح. لو تيست اللي نقدروا نديرو سو ديسو دون لاسيتون، هل يذوب في الاسيتون. لو تيست الاخر اسكيل برودوي اون فلام فيرت، هل ينتج لهب اخضر اثناء احتراقه. الوغ غنبداو بالبولي ايثيلين البي او. الوغ البي او شنو تنلاحظوا؟ il flotte sur l'eau douce oui, flotte sur l'eau salée oui, se dissout dans l'acétone non, produit une flamme verte non. فوالا. بالنسبة للبوليكلوريغ د فينيل PVC flotte sur l'eau douce non, flotte sur l'eau salée non, se dissout dans l'acétone non, produit une flamme verte oui. بالنسبة للبوليستيرين PS donc flotte sur l'eau douce non, flotte sur l'eau salée oui, se dissout dans l'acétone oui, produit une flamme verte non. Alors voilà هادو دي تيست دونك مي حنا شنو على ما نركزو. alors بالنسبة للبولي ايثيلين PE لو بولي ايثيلين، شنو هي الميزه اللي كتميز البولي ايثيلين اللي كيتميز بها بوحدو ما كايناش عند البي في سي والبي اس؟ يعني شنو هو الرئيس، شنو هو لو تيست اللي او الخاصيه اللي كيتميز بها وحده؟ دونك الا لاحظتوا مزيان غتلاحظوا بان البي او بوحدو كيفلوط سور لو دوس، بالنسبه للبي في سي نو، بالنسبه للبي اس نو. دونك الا سمعنا واحد النوع ديال البلاستيك قالوا لنا الفلوط سور لو دوس اوتوماتيكمون تنعرفوا شكون هو، سي لو بي او c'est-à-dire لو بولي ايثيلين اوتوماتيكمون، حيت بوحدو اللي كيتميز بهاد الخاصيه هادي. دونك احنا عرفنا الكاركتيرستيك ديال البولي ايثيلين. الوغ بالنسبه للبي في سي بوليكلوريد فينيل، شنو هي لا كاركتيرستيك اللي كتميز هاد النوع ديال البلاستيك؟ يعني شي حاجه كيتميز بها بوحدو. دونك الا لاحظتوا الطابلو مزيان تلاحظوا بان بوحدو كيبرودوي اون فلام فيرت. ملي كنحرقوا قطعه ديال هاد البي في سي تلاحظوا داك اللهب اخضر، دونك برودوي اون فلام فيرت بوحدو اللي كيتميز بهاد المساله هادي. بالنسبه للنوع الثالث الاخر البي اس بوليستيرين، شنو هي الميزه ديالو؟ دونك بالنسبه للبي اس دونك بوحدو il se dissout dans l'acétone، يذوب في الاسيتون. الاسيتون هي واحد الماده كيميائيه خطيره نوعا ما. دونك لو بي اس بوحدو سو ديسون دون لاسيتون، يذوب في هاد الماده. الا صبينا عليه واحد النسبه من هاد الماده دونك تيوقع له بحال تحلل في هاد الماده هادي. فوالا دونك كخلاصه اللي تعقل عليه انت في هاد لو طابلو بان pour identifier le PE donc on utilise le test او باش نحددو باش نميزو البي او الرئيس، باش نميزو البي او دونك كنعتمدو على هل يطفو على الماء العذب اسكيل فلوت سور لو دوس صافي. بالنسبه للبي في سي دونك بوحدو كيتميز برودوي اون فلام فيرت. وبالنسبه للبي اس اللي هو البوليستيرين بوحدو يسو ديسو دون لا سيتون. اذا تعقل لها التخوا انا درتهم بواحد لا كولور ديفيرونت، تركز عليهم مزيان كل واحد يعني الميزه ديالو باش كيتميز. فوالا دونك هذا بالنسبه لهذا لو بروميير كور، هذا الدرس الاول اللي هو لي كور لي زوبجي اي لي ماتيريو. ندوزو لواحد لابليكاسيون هنايا صغيره على هذا لو كور هذا. كلاسي لي زيليمون سويفون زوبجي اي ماتيريو. Alors on a verre, coton, acier, cahier, zinc, lunettes, PE, médaille d'or, le bois, le carton, la règle. Alors on va classer les éléments. Est-ce qu'il s'agit des objets ou bien des matériaux? Alors le verre donc c'est un matériau bien sûr. Le coton donc c'est un matériau. L'acier c'est un matériau. L'acier ou le foulet donc تدخل في المواد.
cahier, le cahier DEFSA, donc c'est un objet. Le zinc, donc c'est un matériau. Lunette, c'est un objet. Le PE, c'est un matériau. Médaille d'or, c'est un objet. Le bois, c'est un matériau. Le carton, c'est un matériau. Et la règle, c'est un objet, bien sûr. Voilà donc بالنسبة لهذا le premier cours. Donc ما تنساوش تدعموا لا فيديو بلايك، وإن شاء الله غتكون بقية تتمة ديال الدروس الأخرى مع تمارين أخرى بإذن الله.